عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم ياغورت اقتصادي جدا، ديروه للمجة الدراري ولا راهو حبة ياغورت تاع 2005 plus شكارة حليب 5000 تجيب لك 10 حبات تاع ياغورت، اقتصادي جدا. شوفوا، نحكموا شكارة حليب نقسموها على النص، نديرو نص في un récipient ونص نديروه في الكاسرونه يغلي، لازم يغلي. وهذاك اللي نديروه في الاخر نديروا له، شتي هذيك اللي عبرنا بها الياغورت نعبروا بها سكر، واللي يحب الحلاوة بزاف يدير، واللي عنده les fruits يقطعهم صغير صغير ويحطهم. انا اللي ندير لكم l'arôme. شوفوا، انا درت fruits des bois، الفاكهة الموسميه، ديروا تشينا، ديروا المندارين، ديروا واش حبيتوا. بعد ما غلا هذاك الحليب فرغناه لداخل ودرنا، ديري arôme اللي حبيتي، ولا عندك les fruits قطعيهم صغير صغير، زعما الا درتي les fraises قطعي صغير صغير. انا شريت هادوما يتغلقوا ويتحطوا في بلاصة دافيه، لازم قدام شوفاج ولا قدام four ولا. هاني نفرغ فيهم ونغلقهم. في الشتاء يشد 24 heures ولا 48 heures، ça dépend، 24 48 ساعة باش يطيب. وحطيه في الفريجيدار وتجبديه وشوفي يتغلق. انا شريت هادوما راهم يتباعوا. شوفي la texture تاعو كيفاش تجي، كيما حبيتي، حبيتيها ثقيلة كيما هكذا تجي بنينه، تجي تحفة. واش نقول لكم، سيوها ورجعوا لي الخبر، ما تندموش. هذا ياغورت اقتصادي. خاوتي ديروا j'aime و abonnez لي ماوش مابونيني باش يلحقوا لكم وصفات اقتصادية وبزاف، وكتبوا لي واش راكم حابين نزيد نوجد لكم، و les messages تاعكم يحفزوني. هيا السلام عليكم.